بتبدأ الحكاية مع جاك فورست اللي بيطلع من تحت بحيرة متجمدة، وبنعرف إن هو مش فاكر أي حاجة، وبيلاقي عصاية جنبه شكلها غريب، ولما بيمسكها بيكتشف إنها عصاية سحرية بتجمد أي حاجة بتلمسها، وبيفضل يلف بالعصاية في كل مكان وهو سعيد، وبيكتشف كمان إن هو بيقدر يطير. فبيروح لقرية قريبة من المكان اللي هو فيه، وبيبدأ يسأل أهل القرية عن اسم المكان ده، لكنه بيكتشف إن محدش شايفه. وبنروح للقطب الشمالي وبنشوف أقزام صغيرين شغالين في مصنع سانتا كلوز، وبنشوفهم وهما بيشكلوا التلج على هيئة ألعاب مختلفة. وبيدخل واحد من الخدم وبيطلب من سانتا كلوز إن هو يروح معاه بسرعة علشان يشوف اللي بيحصل لمجسم الكرة الأرضية. ولما بيروح سانتا على الأوضة اللي فيها المجسم بيلاقيها بتدور بسرعة، وبيطلب من الحراس إن هم يستعدوا علشان هيواجهوا مشكلة كبيرة. وفجأة بتظهر على الكرة رملة لونها أسود وبتشكل شخص شكله مخيف، وفجأة بيختفي. وبيقرر سانتا إن هو يستدعي الحراس، واللي بيكون أرنب عيد الفصح وجنية الأسنان وساندي مان. ولما بيتجمعوا في قصر سانتا بيقول لهم إن في عدو قديم للأرض اسمه بيش بلاك، وإن هو راجع تاني ولازم يحاربوا كلهم سوا. لكن الأرنباني بيتريق عليه وبيقول له إن دي أكيد تهيؤات، وإن عيد الفصح كمان يومين ولازم يرجع عشان يخلص الشغل اللي عنده. لكن جنية الأسنان بتقوله إن شغلهم مهم جدا وما ينفعش يوقفوه علشان أفكار مش أكيدة. وباني بيقوله إن بيش بلاك اختفى من زمان وملهوش وجود. وفجأة بيظهر ضوء قوي بيطلع من تحت الأرض، وبيقول سانتا إن القمر اختار حارس جديد لكوكب الأرض وهو الطفل جاك فورست. وبنروح لجاك اللي بيكون بيتنقل ما بين المدن المختلفة في العالم، وبيستخدم عصايته السحرية في تحويل أي حاجة بيلمسها لتلج، وبيحاول يلفت انتباه الأطفال وهم بيلعبوا. لكنه بيتضايق لما بيلاقي طفل اسمه جيمي مهتم بجنية الأسنان أكتر منه، وخصوصا لما وقعت سنته واتكسرت. وجيمي جري على البيت علشان يحطها تحت المخدة ويستنى الجنية تيجي تاخدها وتحقق له أمنيته اللي هيتمناها قبل ما ينام. وبيقعد جيمي يتكلم مع أخته الصغيرة وبيقول لها إنه عاوز يستخبى علشان يشوف الجنية وهي جاية تاخد السنة بتاعته. وبيكون جاك شايفهم من بعيد وهما بيتكلموا، وبعدها بيطلع على سطح البيت يتمشى، وبيفكر وهو متضايق ازاي يقدر يلفت انتباه الأطفال ويبقى مهم عندهم زي الجنيات وأرنب عيد الفصح. وفجأة وهو ماشي بيظهروا الأرنب باني وبياخدوا لسانتا كلوز في القطب الشمالي عن طريق بوابة سحرية. وجنية الأسنان بترحب بيه وبتقوله إنها سمعت عنه كتير، وبيسألهم جاك عن سبب حضوره للمكان ولو كان عمل حاجة غلط وهيتعاقب عليها. فبيقول له سانتا إن هو عمل رقم قياسي جديد بالشغب، لكن مش هو ده سبب حضوره ليهم. وبيقول له السبب الحقيقي إن هو تم اختياره علشان يبقى حارس على كوكب الأرض. لكن جاك بيقول لهم إنه مش موافق على المنصب ده لأنهم ملتزمين بشغل ومواعيد وهو مش بيحب الالتزامات. وسانتا بيقول له إن الموضوع خطير وإن بيش بلاك بيشكل خطر كبير على كوكب الأرض، وإن القمر اختارك عشان تبقى الحارس وتحمي الكوكب، وإن دي حاجة مش بإيديهم. فبيرفض جاك وبيقول لهم إن هو مش هيقدر يستخبى في مكان زي ده ويفضل مستخبي طول عمره ويخدم الأطفال. فبيتخانق الأرنب بني معاه وبيقول له إن هو ما يعرفش حاجة عن خدمة الأطفال، وإن الأطفال بتحبهم ومعترفين بوجودهم على عكس منه اللي محدش عارف بوجوده ولا معترف بيه. وبيطلب سانتا من جاك يتمشى معاه شوية. ولما بيروحوا المكتب بتاعه بيحاول سانتا يعرف منه ايه الميزة علشان القمر يختاره كحارس للأرض. وسانتا بيقوله إن القمر اختاره علشان هو راجل ضخم وشجاع وبيفرح الناس وبيجلب السعادة للأطفال. ولما سانتا بيسأل جاك عن السبب اللي القمر اختاره علشان يكون حارس للأرض، جاك بيقوله إن هو ما يعرفش السبب. وبيقطع كلامهم الأرنب باني وبيقول لهم إن في مشكلة كبيرة في قصر الجنيات بتاعة الأسنان. وبيقرر سانتا إن هو ينقذهم وبياخد معاه جاك وباقي الفريق. وبينجح جاك في الطريق إن هو ينقذ جنية أسنان صغيرة من الهجوم. ولما بيوصلوا القصر بيلاقي إنه بيش بلاك خطف كل جنيات الأسنان، بس بتفرح ملكة جنيات الأسنان لما بتلاقي الجنية اللي جاك أنقذها جاي عليها. وفجأة بيظهر بيش بلاك وبيقول لهم إن هو قدر يخلي سانتا الراجل العجوز يجي هو وفريقه كلهم ويتجمعوا في مكان واحد.
وبتطلب توس منه إن هو يرجع لها جنيتها، فبيتريق عليها. فالأرنب بني بيقوله إن محدش بقى بيخاف منه من زمان من بعد ما اختفى في عصور الظلام. فبيرد عليه بيش بلاك وبيقوله إن في عصور الظلام كان بيمتلك قوة كبيرة وعظيمة، وإن الناس كلها كانت بتخاف منه لأنه كان بيقدر يحول أحلامهم لكوابيس. لكن للأسف القمر استبدلوا بيهم علشان ينشروا السعادة والنور بدل الخوف والظلام، ومن بعدها الناس نسيوه ومبقوش يخافوا منه. لكن كل ده على وشك إنه يتغير، ومش هيبقى فيه ولا عيد ميلاد ولا عيد فصح. وبيقول لهم ان هم هيتنسوا زي ما هو اتنسى لسنين كتير، وانه هيرجع الخوف والظلام مرة تانية. وبعد كده بيختفي وبتقعد الجنية توس تعيط، وجاك بيروح لها وبيطبطب عليها وبيهديها وبيحاول يفهم منها ليه هو سرق الأسنان. فبتقوله إن الأسنان دي فيها ذكريات كل الأطفال، وإن هو عاوزهم علشان يحول أحلام الأطفال لكوابيس. وبتفهمه إن أي شخص في الدنيا ليه ذكريات طفولة، حتى هو كمان ليه ذكريات قبل ما يكبر ويبقى جاك فورست. فبيستغرب جاك من كلامها وبيطلب منها توريه ذكرياته، لكنها بتقوله إنها مش هتقدر لأن بيش بلاك سرق كل الذكريات بسرقته للأسنان. وبيعرض عليهم سانتا فكرة وبيقول لهم إن هما لو رجعوا الأسنان مرة تانية هيسترجعوا ذكريات الأطفال، ومش هينسوا الجنيات ولا هيفقدوا الأمل. وبتطلب توس من جاك إن هو يساعدهم في المهمة. فجاك بيوافق وبيبدأ كل واحد فيهم يروح قارة عشان يجمع أسنان الأطفال مرة تانية. وبيروح واحد من حراس بيش بلاك وبيقوله عن اللي حصل، فبيتضايق جدا لما بيسمع الكلام ده وبيقرر إن هو ينتقم منهم. في الوقت ده كانت الجنية توس بتشكر جاك على اللي بيعمله معاهم وعلى مساعدته ليهم. وبيدخل سانتا وباقي الفريق وبيصحى الطفل اللي بيكون جيمي اللي كانوا جايين علشان ياخدوا سنته، وبيفرح لما بيشوفهم وبيقول لهم ان هو دايما كان حزين، رغم كده كان مؤمن بيهم. وبيعرف شخصياتهم كلهم، لكن ما بيتعرفش على جاك اللي بيحس بالحزن وبيبان عليه. لكن بيوصل بيش بلاك وبيبدأوا ان هم يهاجموه، وبيروح جاك وراه وبيستغرب بيش ان شغال معاهم وواقف في صفهم. وبيعرض عليه ان هو يرجع له ذاكرته، لكن بشرط ان هو ينضم ليه. لكن جاك بيرفض وبينضم له باقي الفريق اللي بيحاولوا يحاربوه كلهم، لكنه بيكون اقوى منهم وبيقدر ان هو يسيطر على سانتي مان. وجاك بيتضايق وبيقدر ان هو يصيبه بعاصفة تلج قوية جدا، لكنه بيقدر ان هو يهرب منهم. وبيرجع الفريق للقطب الشمالي وبيبقوا زعلانين جدا على سانتي مان. وبيقعد جاك لوحده وبيروح له سانتا وبيقول له ان هو عمل اللي عليه وان هو ما يحسش بالذنب. وبينادى عليهم الارنب باني وبيجمع الفريق وبيقول لهم ان بكره عيد الفصح ومحتاج لهم علشان يقدروا يخلوا اليوم يعدي على خير. وبيروحوا كلهم لمملكة الارنب باني علشان يساعدوه في توزيع البيض الملون قبل العيد. وهناك بيتفاجئوا ان في طفلة من عالم البشر واللي بتكون اخت جيمي، وبيطلب جاك ان هو يرجعها بنفسه لسريرها، وبيوافق سانتا على طلبه. وده بعد ما فشلت الجنية تلعب معاها وخوفتها. وبينجح جاك ان هو يرجع البنت لبيتها وهي نايمة على كتفه. وبيسمع جاك صوت غريب وبيبقى مع واحدة من الجنيات اللي بتطلب منه ان هم يرجعوا بسرعة، لكن جاك بيصر انه يعرف مصدر الصوت منين. وبيفضل ماشي لحد ما بيوصل لبير، وبيكتشف ان في البير ده جميع جنيات الاسنان اللي خطفهم بيش بلاك. وبيظهر بيش بلاك وبيوريله ذكرياته ملفوفة في لوح في ايده وبيرفض يديهاله، وبيقوله ان هو اكيد خايف من باقي الفريق ان هم يعرفوا هو مين. وبعد كده بيديله ذكرياته وبيختفي. وبيستغرب جاك من اللي عمله، وبيكتشف جاك ان المكان مليان بالبيض الملون ومتكسر. وبيتضايق باني ان جاك اتأخر وانه مرجعش عشان يساعدهم. وبيشوفوا في ايده لوحة الذكريات بتاعته وان الجنية الصغيرة مش معاه. وبيعرف ان هو اختفى لانه كان مع بيش بلاك، وان هو ساعده في تخريب اليوم عشان يرجع له ذكرياته. وبيتخانق الفريق مع جاك وبيطلبوا منه ان هو يبعد عنهم. وبيروح جاك وبيتخانق مع بيش بلاك لانه السبب في كل اللي حصل، لكن بيش بلاك بيقوله ان هو زيه بالظبط ومحدش عارفه والاطفال مش فاكرينه، والافضل انهم يتحدوا سوا وانهم هيقدروا يخلوا كل الاطفال يعترفوا بوجودهم. لكن جاك بيقوله ان الاطفال هيعترفوا بيهم كخوف مش حب وهيبقوا رافضينهم. وبيرفض جاك العرض، وقبل ما يمشي بيهددوا بيش بلاك انه هيقتل الجنية الصغيرة اللي معاه اللي خطفها منه. فبيضطر جاك يديله عصايته السحرية.
وبيكسرها بيشبيلاك وبيرميه هو والجنية في مكان عميق تحت الأرض. وبيتأسف جاك للجنية اللي بتطلب منه يبص على ذكرياته. ولما جاك بيلمس اللوح بيشوف نفسه وهو خارج يلعب مع أخته الصغيرة، وإن هو ضحى بنفسه ووقع في البحيرة المتجمدة مكانها. وبيعرف وقتها السبب اللي خلى القمر يختاره عشان يبقى حارس على الكوكب كله. وبيقرر جاك ان هو يخرج من المكان ده ويرجع للفريق بتاعه ويصلح العصاية السحرية بتاعته. وبيطلع بسرعة عشان يرجع للمقر بتاعهم. وبعدها بيروح لجيمي اللي بيكون بيتكلم مع اللعبة بتاعته، وبيقول لها ان هو زعلان علشان فضل مؤمن بعيد الفصح والارنب بتاعه لكن اتخذل. فبيرسم له جاك ارنب على الشباك. فبيفرح جيمي جدا، ولما بيلمس التلج بيشوف جاك وبيفرح جاك جدا ان هو شايفه. وبعدها بتظهر زلاجة سانتا وهي بتقع على الارض لان ما بيكونش فيها سحر. وسانتا وجنية الاسنان بيكونوا فقدوا قوتهم. وبيتأثر الأرنب بني جدا بفقدان قوته. وبيصحى جاك وجيمي وكل أصحاب جيمي وبيقدروا إنهم يشوفوا جاك. وبيروحوا كل الأطفال عشان يساعدوا سانتا لأنه فقد قوته. وبلمسة من الأطفال بتتحول الكوابيس لرمل ذهبي، وبترجع قوة سانتا تاني وجنية الأسنان والأرنب باني. وبيبدأوا إن هما يحاربوا بيشبيلاك. وبيستدعى سانتا أتباعهم للقطب الشمالي عشان يحاربوا بيشبيلاك. وقبل ما يقتل جاك بالرمح في ظهره بيظهر سنتيمان وبيمنعه، وبيقدر إن هو يتغلب عليه وبيهزمه. وبتظهر الكوابيس مرة تانية، لكن المرة دي بتاخد بيشبيلاك وبتنزل بيه تحت الأرض. ولغاية هنا يا صديقي بنكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. سلام.